رئيس حزب الحزب هذا، حزب الوطن. انا كنت في التجمع وكنت في الحكومه. فما شكون يقول احنا خرجنا من الباب وراجعين من الشباك. اي، انا زيد شو نقولها لك هذا. ما لا، احنا ماناش راجعين من الشباك، احنا راجعين من الباب، لان الباب هذا باب قوي، باب blindé، واحنا اللي كوناه، احنا اللي فصلناه، احنا اللي نقشناه، يعني بلادنا. تو كما كنت انت تقول سي محمد، من الاستقلال تراشي اللي خذيته بما فيه الكفاية وقتكم، وربما كانكم خليتوا ياما جيل جديد ولا الاحزاب اللي ناضلت في وقت ما معناها هي اللي تنشط. فقط نحبوا نشاركوا في البناء، لاننا نعرفوا نبنيو، ما نخليوش الناس اللي ما يعرفوش يبنيو. تقصد شكون ما يعرفش يبني؟ اللي من حين الى اخر يتكلموا ويحاولوا يقصيونا واقصاونا. انا شخصيا انا اقصاني. لكن هذوما اللي ما يعرفوش يبنيو يقولوا اللي احنا عملنا الثوره.